السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس دائما في لا ميثود بيرت. الحلقة الأولى الناس اللي دونك ما كانوش يتبعوها معنا كنا درنا كور ديال لا ميثود كيفاش كنصيبوا ان غراف بيرت اكسيتيرا اكسيتيرا. تقدروا ترجعوا ليه بيان سور في ليبيزود numéro 1. Aujourd'hui donc on va présenter un exercice. اليوم غنخدموا واحد l'exercice voilà donc غير باش نتعلموا كيفاش نصيبوا ان غراف بيرت. دونك سوا البروجي سويفون فوالا دونك تعرفوا دائما هذوك تكون ان دوني هاد المعطيات سوسون دي دوني دائما تيكونوا في اي اكزرسيس. هنا عندنا دونك واحد البروجي اللي فيه 7 ديال لي تاش رقمناهم حنا ولا عطيناهم دي كود اللي هما من ا حتى لجي. بي لي اكس يعني الكالندري ديال لي بريسيدون هي هذه سينيفي كالندري دو بريسيدون و ديزونتيريوريتي لا ديوري اون جور تكون هنايا au mois, en semaine, en minutes, en secondes, etc. etc. Donc, بالنسبة لنا في l'exercice عندنا la durée en jour. قراءة أولية لهذا الطابلو. ما عندهاش بريسيدون معناها غتبدا هي الأولى دونك لا تاش دو كومونسي إيميدياتمون دونك ولا غتبدا دونك أو ديبار ديال لا رياليزاسيون ديال البروجي. بي قبل منها بمعنى أون فا رياليزي بي حتى تسالي سي حتى تسالي بي عاد نبداوها دي حتى تسالي او حتى تسالي عاد نبداوها اف حتى تسالي دي و جي حتى تسالي سي و او و اف على فوا. ما يمكنش نبداو مثلا تسالي عيسي ونبداو جي لا حتى يساليو ثلاثه عاد نبداو لا طاش جي. Travail à faire, tracer un réseau perte, déterminer la durée finale de réalisation de ce projet, déterminer le chemin critique et calculer et interpréter toutes les marges totales et libres. هادشي كله غنشوفو ان شاء الله. اول حاجه بيان سور دونك غنبداو بلي نيفو ديال الغراف ولو انني انا دونك مكنبغيش نخدم بلي نيفو علاش لانهم كيطلعوا هما بشكل الي يعني ديال ماني اوتوماتيك يل سو بريزونت في الغراف بيرت وهادشي غنشوفو باغ لا سويت في لي زيكزارسيس. شوفوا معايا هنا دونك لي تاش نيفو زيرو دائما تكون فيه لي تاش سون بريسيدون. تنقول سون بريسيدون سي انتر غيمي بمعنى سون بريسيدون سون تاش بريسيدونت. هاد بريسيدون دونك كنعنيو بها الكالندري ديال البريسيدون بمعنى هاد لا تاش ما عندهاش بريسيدون ما عندهاش ان تاش بريسيدونت اللي قبل منها فوالا. نيفو زيرو دائما نحطو فيه هاد لي تاش. هنا عندنا في هاد المثال وحده يقدر يكونوا جوج ثلاثه اربعه الى اخره. دونك حنا عندنا نيفو المستوى الصفر كيكونوا فيه لي تاش اللي ما عندهمش ان بريسيدون ولا ان تاش بريسيدونت. Niveau 1, donc qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut barrer les tâches de niveau 0 là où il existe dans PLX. On va barrer les tâches de niveau 0. On va voir ici niveau 2, il faut barrer les tâches de niveau 1 là où il existe dans PLX. Niveau 3, donc il faut barrer les tâches de niveau 2 là où il existe dans PLX. Je sais بأنكم مازال ما فهمتوش شي حاجة ولكن غتفهموا تتبعوا معايا. شوف هذا هو البروجي ديالنا. كنحدوا المستويات ديال الخدمه لان كما قلنا قبيله عندك حتى 7 ديال لي تاش ما يمكنش دير 7 ديال لي تاش في دقه واحده في خطره واحده نو. اشنو تنديروا دونك لا ميثود غراس لهاد لا ميثود بيرت كنقدروا نقسموا لي تاش ديالنا مبدئيا. يعني اول حاجه تنديروا المستوى الصفر اللي غنبداو كاين اللي كيدير مستوى واحد دونك انا كنفضل نبدا بمستوى الصفر. نيفو زيرو تنحطوا فيه لي تاش اللي ما عندهمش بريسيدون دونك هي هادي. لاحظوا معايا هنا دونك ما عندهاش تاش بريسيدونت ولا دي تاش اللي قبل منها غتبدا هي الاولى دونك تنحطوها في المستوى الصفر. من بعد كيسكيل فو فيغ كنشدو هاد لاطاش اللي هي ديال نيفو زيرو اون دوا لي باغي دونك كنضربوا عليها في المكان هنا في هاد الطابلو. شوفوا معايا فين كاينه كاينه في هاد لا لين هنا وهنا غادي نضربوا عليها دونك اون دوا لي باغي بهاد الطريقه هادي. ها الباغ الاولى ها الباغ الثانيه ها الباغ الثالثه فوالا. دونك هاد السطوره هادو اللي كملوا دابا كملوا لينا دونك ما عندناش هنا هاد السطر كلها هادي باغي هادي تي باغي هادي باغي. دونك اوتوماتيكمون هاد لي طاش اللي في هاد لا لين اللي ضربنا فيهم على هما النيفو يعني في هاد النيفو هنا عندنا بي في هاد لاين عندنا بي في هاد لا لين الثانيه عندنا تي وعندنا هنا بمعنى غتولي عندنا هنا النيفو فيه لا طاش بي النيفو عاوتاني فيه لا طاش دي والنيفو فيه لا طاش فوالا. من بعد كيس كون فا فيغ دابا عندنا شحال من طاش في النيفو 1 عندنا بي و دي و هما اللي اون دوا لي باغي في لو ريست ديال بي لي اكس. دونك غنضربو هنا على بي ها دي ها فوالا. لاحظوا معايا اللي كملوا دونك كملات هاد لا لين وكملات هادي وهادي باقيين فيها جوج. دونك حنا شنو غنديرو غنحسبوا هاد لا لين اللي فيها سي وهاد لا لين اللي فيها اف. دونك سي و اف غادي يكونوا في المستوى الثاني دونك سي
اف في النيفو 2. كنجيو عاوتاني نفس العمليه كنضربوا على سي و اف ديال نيفو 2 في المكان ولا في المكان باقين في الكالندري ديال بي اكس. اون دوا باغي سي فوالا اون دوا باغي اف فوالا. دابا هاد لا لين هي كملات دابا مبقات فيها حتى شي طاش باقا ما نيتي با باغي. دونك اوتوماتيكمون المستوى 3 هو لا طاش جي. فوالا هذه الطريقه اللي تنحدوا بها لي نيفو. دونك طريقه سهله. عندنا اوتر ميثود بحال لا ماتريس بوليان. دونك انا كنفضل هاد لا ميثود سامبليفي. نعاودوا شنو درنا. دونك قلنا كاع لي تاش اللي ما عندهمش دي بريسيدون تيتحطوا في النيفو زيرو كنضربوا على لي تاش ديال النيفو زيرو في المكان. وحنا عندنا هنا في هاد النيفو هنا عندنا وحده يقدروا يكونوا جوج ولا ثلاثه. دونك ضربنا على هنا وهنا وهنا. هاد السطر كملات. دونك النيفو الموالي اللي هو النيفو غتكون فيه بي و دي و او. كنعاود نرجع نضرب على بي و دي و او. دونك في الاول قلنا عندنا نيفو زيرو. في النيفو الثاني عندنا بي و دي او. كنضرب على بي و دي او في مكانو بي و دي و او. هادو كملوا اوتوماتيكمون. في النيفو جوج غتكون عندنا فيه غير سي و اف. نضربوا على سي و اف عاوتاني غنلقاو سي و اف هنا. اوتوماتيكمون غتبقى عندنا لاطاش جي. فوالا المعنى ديال لي نيفو شنو هو ساهل. دونك دابا لاحظتوا معايا في الاول شنو قلنا عندنا 7 ديال الطاش مكنتش نديرهم بوحدهم. دابا غراس لهاد الميثود قدرنا نوصلوا لواحد الحل. اشنا هو اون دوا رياليزي ا في النيفو زيرو. من بعد ندوزو نيفو 1 غادي ندوزو 3 ديال لي طاج بي و دي او. ندوزو المستوى الثالث غادي ندوزو الثاني دونك نيفو 2 سي و اف. وعاد ندوزو النيفو 3 غادي اون فا رياليزي كل طاج جي. دونك بهاد الطريقه تكون عندنا واحد التقسيم زوين يعني ان اورغانيزاسيون اروع ما يكون ديال البروجي ديالنا. دونك ماشي غادي نخدمو الياتوارمون. باغ لا سويت دونك كنمشيو كنحدو الكالندري ديال لي سويفون. دونك كاين اللي كيقدر يخدم غير بلي اكس هكا يسيب الغراف غير من خلال هاد المعطيات اللي كتكون عندنا. انا تنفضل نخدم اس لي اكس اللي هي لو سينيفي. دونك اس لي اكس سينيفي لو كالندري دو سيفون دو بوستيريوريتي العكس ديال لي زونتيريوريتي. دونك انا تنفضلها علاش هي بواحد الطريقه سهله تنفضل نخدم بها. علاش بوغ فاسيليتي الغراف. دونك اشنو باش نديرو بحال دابا هنا باش نحدو السيفون ديالها كنشوفوها فين كاينه في هاد البي اكس. دونك كاينه في هاد لا لين وكاينه في هاد لا لين وفي هاد لا لين. بمعنى راه السيفون ديال هما 3 بي و دي و او. مادام هي اللي قبل من او واقبل من دي واقبل من بي راه بمعنى اللي غيتبعوها هما بي و دي و او. هذا هو المعنى ديال هذا. نمشيو عاوتاني لا ميم شوز نشوفو بي نشوفوها فين كاينه هنا. كاينه في هاد لا لين اللي فيها سي. فوالا دونك اوتوماتيكمون السيفون ديال بي هو سي. نمشيو للسي عاوتاني. شوف ها هي سي كنقلبوا عليها هنا في هاد لي لين. سي فين كاينه في هاد السطر هذا ستار ديال جي. دونك اللي غيتبع السي هو جي. فوالا نقلب عاوتاني على الدي نشوف هنا فين كاينه الدي ها هي كاينه هنا. ها هي لاحظتو هنا. دونك في لا لين ديال اف. دونك اوتوماتيكمون السيفون ديال دي هو اف. نمشي نقلب على او. السيفون ديال او شنو هو جي كاينه في جي. نمشي عاوتاني نقلب على اف. فين كاينه اف في جي. وفي الاخر نقلب على الجي ما نلقاهاش. دونك اوتوماتيكمون غنحطو تيغي بمعنى ما عندهاش ان سويفون. نعاودو طريقه سهله. ناخذ مثال ديال دي. دونك باش نحدد السيفون ديالها كنجي للبي اكس كنقلب عليه فين كايناش من سطر كاينه. دونك دي كاينه في او في اف باردون. دونك سو كيفي السيفون ديال دي هو اف. مادام دي هي اللي قبل من اف دي. لاحظوا معايا دي قبل من اف ولا اف قبل منها دي اف قبل منها لاطاش دي. بمعنى السيفون ديال دي هو اف. فوالا دونك غير هنا ملي تنخدموا بهذه الطريقه هذه كنسهلوا علينا الغراف ديالنا. نعاودوا دونك عندنا تنقلبوا عليها في المكان هنا. بلاتي سيدي بلاتي رجع ليا. دونك كاينه عندنا هنايا في بي و دي و اف. بمعنى السيفون ديال هو بي و دي و اف. وبنفس العمليه كنكملوا الاخرين. فوالا لي زيتاب دو كونستركسيون دي غراف بيرت. دونك انا شخصيا تخدم بخمسه ديال لي زيتاب هما هادو. اون 5 ايتاب اون بو كونستروي ان غراف بيرت. اول حاجه انسير اون ايتاب دو بو سور لاكيل بارت لي تاش سون بريسيدون. كنحطوا واحد ليتاب المرحله ديال البدايه اللي غيمشيو منها لي تاش اللي ما عندهمش بريسيدون. من بعد انسير اون تاش فان سور لاكيل اريف لي تاش سون سيفون. هذوك لي تاش اللي ما عندهمش اللي تابع منهم يعني ما عندهمش سيفون تنحطوهم في لا تاش فان. من بعد انسير لي اوتر تاش دي بروجي ا ليد دي كالندري دي سيفون. من بعد ديتيرميني دات دو ديبي او بلوتو او بلو تار. وفي الاخر ديتيرميني لو سيما كريتيك. هادشي كله اللي قلنا غنشوفوه دابا. تبعوا معايا. ها هو البروجي ديالنا اللي صيبنا حنا دابا.
دونك ديجا كنا حددنا نيفو، صيبنا دابا بي اكس هادي ان دوني، هادي خرجناها بالطريقه ديالنا اللي هضرنا عليها قبيله. لا ديوغي دونك كتكون عندنا ان دوني. اول حاجه شنو قال لنا انسيري اون ايتاب دو بي سور لاكيل بارت لي تاش سون بريسيدون ولا سون تاش بريسيدونت. دونك تنقول بريسيدون راه هي الكالندري، ما عندهاش هنا اون تاش اللي قبل منها ولا دي تاش اللي قبل منها، دونك غادي تحط اوتوماتيكمون مع ديبي. غنحط سيدي ا وغندير حداها لا ديوري ديالها ا 8. فوالا. من بعد شنو غادي نجي ندير؟ غنمشي نحط انسيري اون ايتاب فا sur laquelle arrivent les tâches sans suivant. شوفوا معايا sans suivant، عندنا الجي هي اللي ما عندها حتى شي حد تابعها، غنحطو فا وغندير ليها sur laquelle arrive كيوصلوا ليها، فا كتوصل ليها لا تاش جي. فوالا. شوف دابا ملي درتي دابا حنا هاد العمليات جوج ديال العمليات اللي درنا دابا 50% ديال البروجي ديالنا راه ساهله، 50% ديال الكراف ديالنا بيرت ساهله. علاش؟ داكشي اللي كيجي كيبقى نخدمو غير بالكالندري ديال السيفون. من علاش شنو قال لنا؟ قال لنا الي دي كالندري دي سيفون انسيري لي زوتر تاش. دابا نقلب هنا على اسيدي هنايا هي هادي السيفون ديالها 3 بي و دي و او، دونك غتبدا في واحد المرحله سينو ما خصها تسالي في واحد المرحله هنا، دونك بدات هنا غتسالي هنا. من بعد من هو سيدي 3 ديال لي طاش اللي عندهم متابعين بي دي و او، نحط سيدي بي، نحط لا ديوري ديالها شحال؟ شوفوا معايا الفوق ها هي في 5. نجي شوف الثاني اللي كيسبعها ثاني دي، شحال لا ديوري ديال دي؟ ها هي دي 1. من بعد عندنا اللي كيتبع الثاني هو او، ولا ديوري ديال او هي 3. فوالا. دابا ها 80% ديال الكراف ثابت. من بعد نفس الطريقه عاوتاني كنقلب على السيفون ديال بي. اول حاجه دونك بما دام بدات في هاد ليطاب خصها تسالي في هاد ليطاب، لا ماشي عاوتاني دي بدات هنا وغتسالي عاوتاني في واحد ليطاب، او عاوتاني حتى هي نفس الشكل بدات في ليطاب خصها تسالي في اون ايطاب. نقلب دابا السيفون ديال بي، السيفون ديال بي ها هو انا سيفون دو بي سي سي، نحط سيدي سي لا ديوري ديالها سي جوج. لو سيفون دو دي ها هو سي اف، نحط اف ونحط لا ديوري ديالها. نقلب دابا على السي واش بصح السيفون ديال جي ولا اوتر شوز. سي ها هي لو سيفون دو سي سي جي، دونك هاي ديجا حنا ديريكتومون هاي كاين هنا. لو سيفون عاوتاني دو اف ها هو سيفون دو اف سي جي. ها الكراف ديالي دونك بيرت سيب اسهل ما يكون. من بعد شنو قال لنا؟ كنحدو لي كالندريي او بلوتو او بلوتار، يعني الدات باش غتبدا لا دات او بلوتو او بلوتار. تقدر تبدا في واحد النهار وإلا تعطلات كاع تقدر تبدا في واحد النهار، دونك سون افيكتيو اوكان غوتار على لا ديوري فينال ديال البروجي. اول حاجه القاعده اللي عندنا كنحطو هنا في الديبي دائما تنحطو 0. علاش؟ لان هاد لاطاش خاصها تبدا ايميدياتمون. مثلا عندنا غتبدا عندنا لو 1 جانفي 2016 ولا 2017، دونك خاصها تبدا لو 1. الا درت هنا 1 غتبدا لو 2، 1 زائد 1 غتبدا لو 2، دونك تندير 0 معناها هاد لاطاش راه غتبدا ايميدياتمون. اشنو كندير من بعد؟ كنشد هاد 0 كنزيد عليها 8 ايام ديال لا رياليزاسيون ديال تنحطها هنا 0 بلس 8 تعطيني 8. 8 الا زدنا عليها 5 كتعطينا 13. كنقوم العمليه ديال الجمع. 8 زدنا على لا ديوري ديال 8 زائد 1 تعطينا 9. 13 زائد 2 شحال؟ 15. ولكن باردون هنا عندنا كونفلي. علاش؟ لان عندنا 8 زائد 3 11 وعندنا 9 زائد 4 هي 13 وعندنا 13 زائد 2 هي 5. علاش حنا خدينا 15؟ كناخذوا الماكسيموم. اشنو قلنا قبيله؟ دونك الجي ها هي اللي قبل منها سي و اف، ها هما سي و اف، ولكن هاد لاطاش الجي راه ما غاديش تبدا حتى يساليو كاملين. دونك 8 زائد 3 شحال هي 11، او غتسالي في 11. اف شحال غتسالي؟ 9 زدنا 4 شحال هي 13، ولكن 13 زائد 2 هي 15. هذه غتسالي حتى نهار 5، هذه 11 وهذه 13 وهذه 15. غناخذوا الماكسيموم. ملي كيكون عندنا حنا واحد الكونفلي هنا، يعني 3 ديال لاطاش غاديين نفس المرحله، كناخذوا الكبير، بمعنى راه الجي اللي غتبدا حتى تسالي وهذوك 3 تسالي او تسالي اف عاد تبدا هي 15. زدنا عليها لا ديوري ديال الجي تعطينا 17. ودابا لقينا بان لا ديوري فينال دو رياليزاسيون ديال هذا البروجي هي 17 يوم. الا جمعنا حنا هادو شوف 8 زائد 2 10 زائد 5 هي 15، 1 16، 3 19،
4 23 وجوج 25. غاس لا ميثود بير لقينا قدرنا نوصلوا على 17 يوم. شوف شحال اون ايكونومي واحد شحال حسبنا هنا. دونك 8 جوج 10 15 16 19 21 25 مع 17 معنا عندنا 8 جوغ اللي اون غاني 8 ايام. ايماجين الا كانت شهور ولا بالسنوات 8 سنين ولا 8 شهور، دونك شي حاجه اللي كبيره بزاف. دونك غاس هاد لا ميثود لا ديغري في رياليزاسيون دي بروجي هي 17 يوم. الطريقه الثانيه باش نحدوا لي دات او بلوتار، لان هاد لي دات اللي صيفنا دابا حنا هما لي دات او بلوتو. هاد لا تاش تبدا هنا او بلوتو، هادي غتبدا او بلوتو نهار 13، لا تاش تبدا او بلوتو 13، لا تاش اف تبدا او بلوتو 9، لا تاش جي خصها تبدا 15 يوم من بعد البدايه ديال البروجي. دونك او بلوتو لو 15 دو ديبي ولا ديماراج ديال البروجي. دونك انا عاوتاني قاعده اخرى، كيف ما هنا عندنا قاعده كنحطو زيرو، هنا عندنا قاعده اخرى. العدد اللي لقينا هنا كنحطو هنا في دات او بلوتار 17، وكنرجعوا هاد المره بلا سبستراكسيون تنقصوا 17 ناقص جوج شحال 15. 17 نقصنا منها 15 نقصنا منها جوج 13. 15 نقصنا منها 4 11. 13 نقصنا منها 5 8. ولكن عاوتاني هنا عندنا كونفلي. 15 نقصنا منها 3 12، و11 نقصنا منها 1 10، و13 نقصنا منها 5 8. كناخذوا الصغير هنا في الحاله ديال لو غوتور، تناخذوا دائما لو مينيموم. 8 ناقص 8 تعطينا اوتوماتيكمون زيرو. دونك الا كنا غادي دو غوش ا دغوات كناخذوا الماكس، الا كنا غادي من هنا ورجعنا دونك دو دغوات ا غوش كناخذوا المينيموم. بحال في هذه الحاله هذه عندنا 11 ناقص 1 قلنا 10، 15 ناقص 3 هي 12، و13 ناقص 5 ناخذوا 8. دونك الصغيره فيها هو 8 كناخذوا 8. اي فوالا. دونك لو بروجي ديالنا ها هو تصيب. المعنى ديالو دابا خاصها تبدا ايميدياتمون زيرو، وخاصها تبدا ايميدياتمون زيرو. نشوفوا هنايا 8 بوغ لا تاش او 8 خاصها تبدا نهار 8، وافيكتيفمون خاصها تبدا 8 دي عاوتاني تبدا نهار 8، وافيكتيفمون خاصها تبدا 8. باغ كونطخ اف هنا عندنا 9 وهنا عندنا 11. تقدر تبدا نهار 9 من البدايه ديال البروجي، سينو كاع الا وقع شي مشكل وقع الغوطا تقدر تبدا حتى ل 11 وبلا ما يكون عندنا ان غوطا. ولكن الا فدنا 11 غيكون عندنا لو غوطا في البروجي. دونك هنا عندنا نقدروا نبداو 9 سينو نقدروا نبداو حتى ل 11 حتى ل 11 سون بوفوار جيني لا ديوري فينال ديال البروجي. نشوفوا دابا الشيما كريتيك ديالنا. الشيما كريتيك ساهل، هما لي تاش لي كريتيك. لي تاش كريتيك شنو قلنا عليهم ديك المره؟ هما لي تاش اللي كيكون عندهم دات دو ديبي او بلوتو هي دات دو ديبي او بلوتار. عندنا هاد لا تاش هي في ديبي 00 8 دونك 13 معنا الجمع غيدوز من هنا لان هادي 9 11. دونك بي 13 سي 15 وجي 17. دونك تنديرو دائما بالاحمر. فوالا شيما كريتيك. المعنى ديالها شنو هو؟ هاد لي طاش سيدي و بي و سي و جي سو سون دي طاش كريتيك نو سيبورت اوكان روتار، ما عندكش الحق تعطل فيهم. الا تعطلتي عيب النهار راه غتعطل في راديو غيفنا ديال البروجي. دونك كتبقى عندنا دي وعندنا اف، هادو سون با دي طاش كريتيك. فوالا نمشيو نشوفو دابا لي مارج، كالكول دو لي مارج ساهل. دونك بوغ لا طاش شوفوا معايا هنايا اشنو تنديرو. لا مارج توتال كنشدو 8 هادي ناقص 8 ناقص 0. 8 ناقص 8 ناقص 0 شحال هي؟ 0. 8 ناقص 8 ناقص 0. نمشيو لبي 13 ناقص 5 ناقص 8 0. 13 ناقص 5 ناقص 8 0. سي 15. هاد 15 اللي بالصفر نقصنا منها جوج نقصنا منها 13. 15 ناقص جوج ناقص 13 شحال تعطينا 0. نمشيو للدي 11 ناقص 1 ناقص 8. 11 ناقص 1 هي 10 ناقص 8 تعطينا جوج. ما درتهاش هنا سي 2. فوالا سي 2 هنايا. نمشيو ل او 15 هاد 15 او بلوتار نقصنا منها 3 هي 12 نقصنا منها 8 تعطينا 15 ناقص 3 12 ناقص 8 تعطينا 4. فوالا اف 15 ناقص 4 هي 11 ناقص 9 تعطينا جوج. 15 ناقص 4 ناقص 9. وجي 17 ناقص جوج ناقص 15 تعطينا 0. لي مارج ليبر كناخدو دابا هاد اللي بالكحل 8 ناقص 8 ناقص 0. 8 ناقص 8 ناقص 0.
8 ناقص 8 موان 0 إيكال 0. بوغ بي 13 اللي بالكحل ناقص 5 ناقص 8 صفر. 13 ناقص 5 ناقص 8. نمشيو للسي 15 هادي دات او بلوتو ناقص لا ديوري موان لا دات او بلوتو ديال لي طاش اللي قبل منها. 15 ناقص 2 ناقص 13. 15 ناقص 2 ناقص 13 صفر. دي نو افون دي دونك دي هي هادي 9 ناقص 1 ناقص 8 صفر. 9 ناقص 1 ناقص 8 0. دونك ما درتهاش هنايا نقدروا نصحوها فوالا فين هي هنا ايكال. دونك دي شحال قلنا دي 11 ناقص 1 هي 10 ناقص 8 تعطينا 2. 9 ناقص 8 دونك هنا 0 فوالا. Oh non, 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 non. Allez. Voilà, donc c'est pas grave. Yeah, voilà, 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 voilà. Et voilà. Donc دي 11 ناقص 1 ناقص 2 و 9 ناقص 1 ناقص 8 صفر. نمشي ل او. او هاد لا دات 15 ناقص 3 هي 12 ناقص 8 تعطينا 4 فوالا. اف 15 ناقص 4 ناقص 9. 15 ناقص 4 هي 11. 11 ناقص 9 تعطينا 2 وجي بيان سور دونك 17 ناقص 2 ناقص 15 صفر. دابا نشوفوا لانتربريتاسيون. بدا اول حاجه رمارك بعدا دونك سي اكس تاج كريتيك لا مارج توتال ايكال لا مارج ليبر ايكال 0. دونك الشوما كريتيك اللي كان عندنا حنا شنو فيه ا و بي و سي و جي. دونك حتى ما شفناش حتى القضيه ديال الشوما كريتيك. الشوما كريتيك هما اللي عندنا فيه طاش ا و بي و سي و جي. هادو هما الطاش اللي ما عندناش الحق نديرو فيهم الغوطه باش نتاكدوا بان حنا الكراف ديالنا صحيح والشوما ديالنا صحيح. شنو تنديرو تنجمعوا لا ديوري ديالهم. دونك 8 الا زدنا عليها 5 هي 13 زدنا على 2 15 زدنا على 2 17 معنا لا ديور اللي لقينا هي هذه اللي كتكون في الشوما كريتيك معنا البروجي ديالنا راه صحيح. هذه بور فيريفيكاسيون. دونك اشنو قلنا الا كانت عندنا اكس تاش كريتيك لا مارج توتال ديالها لا مارج ليبر ايكال 0. لي تاش كريتيك اللي عندنا حنا شنو هما عندنا ا و بي و سي و جي. غتلاحظوا ا و بي و سي و جي غتلقاو لي 0 ا بي سي جي 0. مارج توتال مع المارج ليبر ايكال 0. الغمارك الاخرى هو دائما لا مارج ليبر كتكون عندنا صغار من او تساوي المارج توتال ما عمرها كتكون كبر منها. لا مارج ليبر كتساوي صغار من او تساوي المارج توتال. رجع دابا بور لانتربريتاسيون ا la marge totale d'Yala 0. J'ai pas le droit de faire un retard pour la réalisation de A pour ne pas retarder le projet. C'est pour la marge totale. Ou j'ai pas le droit de se retarder dans la réalisation de A pour commencer les tâches qui viennent par la suite. Pardon. Les tâches qui viennent par la suite, les mots B ou E ou D, في التواريخ ديالهم. نمشيو نشوفو دابا شي حاجه اللي بحال دابا دي هنايا عندي فيها جوج. اشنو المعنى ديالها؟ عندي الحق ندير 2 جور دو روتار سون روتاردي لا ديوري فينال دو بروجي. هذه هي جوج. وهنا 9 ناقص 1 ناقص 8 صفر. جي با لو دروا دو فير لو روتار si je veux commencer la tâche qui vient par la suite de D اللي هي شكون اللي كيجي من ورا دي قبل منها اف. الا بغيت نبدا اف التاريخ ديالها ما خصنيش نتعطل في الدي. دونك اللي كيتبع دي هو اف. دونك بوغ لا مارج ليبر دائما كتمشي مع لي سويفون لي تاش سويفونت. دونك دي شنو قلنا في المارج توتال ديالها كتساوي جوج. المعنى ديالها نقدر نتعطل اليومين في لا رياليزاسيون دونك دو دي سون جيني لا ديري في هاد البروجي. وفي لا مارج ليبر لقينا زيرو. بمعنى سي جو فو كومونسي اف اللي هي ورا دي في التاريخ ديالها ا دات او بلوتو on n'a pas le droit de se retarder sur D علاش حيت لقينا زيرو. نشوفوا شي مثال اخر باش نفهموا اكثر. نمشي لاف. ها هي اف عندنا فيها جوج لا مارج توتال جوج. جي لو دروا دو فير 2 جور دو روتار سون جيني ولا سون روتاردي لا ديري فينال بروجي. وعندي الحق عاوتاني 2 جور دو روتار فقط الا بغيت نبدا لي تاش اللي كيجيو من ورا اف اللي هما لا تاش جي سيفون دو اف و جي. الا بغيت نبدا اف في التاريخ ديالها خاصني الا بغيت نبدا جي باردون في التاريخ ديالها عندي الحق نتعطل في اف كو توجور سي جو فو كومونسي لا تاش جي ا سا دات انيسيال. نشوفوا عاوتاني دونك شي حاجه اخرى هنايا فوالا. دونك نشوفوا دي
دي جوج فوالا دي شوف او وربعة. شوفوا معايا هنايا او ربعة اللي كيتبع اشنا هو الجي سيكون دو او هو الجي. دونك لقينا او في لا مارج توتال ربعة وفي المارج ليبر ربعة. دونك j'ai le droit de se retarder pour la marge totale d'abord. J'ai le droit de se retarder dans la réalisation de E sans gêner la dérive de notre projet. J'ai le droit de se retarder 4 jours sur E sans gêner la dérive de notre projet. J'ai le droit de se retarder sur E de 4 jours et commencer les tâches qui viennent par la suite اللي هما في هاد الحالة LG à leur date initiale اللي هي 15 من البداية ديال البروجي. فوالا هذا هو الفرق بين مارج توتال ومارج ليبر. نعاود نذكر بهم. لا مارج توتال هو لو روتار ماكسيموم تولوري pour la réalisation d'une tâche sans retarder la durée finale du projet. و la marge libre هو le retard maximum toléré pour la réalisation des tâches sans gêner les dates ou plutôt des tâches suivantes. معناه يعني كيقول لك انت عندك دي تاش تابعين لك. الا كنتي مثلا بارفوا شنو كيقدر يوقع كنكون عندنا حنا انا كنوضغي مثلا غنكون درت مع واحد السباغ ولا نجار ولا هذا غندير مع التاريخ مثلا. دونك لو 20 غتجي عندي نهار لو 20 غتلقى بيان سور الخدمه ديالك. دونك اشنو تنديرو حنايا يعني لما غتوطا كتقول لك فوالا الا كنتي انت مثلا فيكسي شي رونديفو مع كيلكان اللي غادي يجي ويخدم لك البروجي ديالك ولا يكمل البروجي في واحد التاريخ واش عندك الحق دير له غوطاق ولا لا. بحال دابا مثلا شنو قلنا لقينا في المارج توتال عندها 4 ولا مارج ليبر 4. المعنى ديالها عندنا في المارج توتال اون لو دغوا دو سو روتاردي 4 جور سور او سون روتاردي لا ديغي فينال. عندنا الحق تعطلوا في لا رياليزاسيون دو 4 ايام بلا ما ناثروا على لا ديغي فينال من غتبقى هي 17. ولقينا في لا مارج ليبر ديالها عاوتاني 4 نقدروا نتعطلوا 4 جور سور او ونبداو لاطاش جديد اللي هي كتجي موراها في التاريخ ديالها. باغ كونطخ الا شفتوا معايا في لاطاش هنا في دي عندنا جوج عندنا صفر. المعنى ديالها دي عندنا جوج و زيرو. دي نقدر نتعطل في دي يومين بلا ما نعطل لا ديغي فينال ديال البروجي و زيرو في المارج توتال. بمعنى الا كنت باغي انا نبدا في التاريخ ديالها اللي هو 9 ايام جوغ من بعد بدايه البروجي راه ما عنديش الحق نتعطل في دي حيت لقينا لا مارج ليبر ديالها ايكال زيرو. Voilà, c'est la fin de ce tuto. Donc, merci de l'avoir suivi. À très bientôt.